فأيها المسلمون، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن الله تبارك وتعالى قد فرض لنا شرائع وحد لنا حدودا، فعلينا أن نتبع شرائع الله في جميع جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأحكام، وعلينا أن نحفظ الحدود التي حدها النبي صلى الله عليه وسلم بقوله وفعله وعمله. وإن الله سبحانه وتعالى قد أمرنا بأداء حقوق الله كما أمرنا بأداء حقوق العباد، والحقوق العباد في نفسها في الحقيقة هي قسم من حقوق الله، لأن الله سبحانه وتعالى هو الذي كتب لنا هذه العقوق وأمرنا بأدائها. ومن أجل هذه العقوق إكرام الوالدين وإطاعتهما والبر بهما والإحسان إليهما. وكذلك قد قال الله سبحانه وتعالى: وبالوالدين إحسانا وبذي القربى. فإن الله سبحانه وتعالى لم يختص الإطاعة والإحسان إلى الوالدين، بل قال: وإلى ذوي القربى، فإن ذوي القربى لهم حقوق ولهم آداب ولهم شرائع شرعها الله سبحانه وتعالى. فقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: الخالة بمنزلة الأم. وكذلك روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: العم صنو أبيه. فعلينا أن نكرم هؤلاء الأقرباء. وقد حث رسول الله صلى الله عليه وسلم على صلة ذوي الأرحام، على صلة الرحم. وقال صلى الله عليه وسلم: من أحب أن ينسأ له في أثره فليصل رحمه. وقد قال صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل من إذا قطع رحمه وصلها، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لأداء جميع حقوق، سواء كانت حقوق الله وسواء كانت حقوق العباد وسواء كانت حقوق الوالدين أو حقوق الأقارب أو الجيران أو أصحاب بالجنب، كما أمرنا به الله سبحانه وتعالى في كتابه. إن الله سبحانه وتعالى قال: وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصي الله ورسوله فقد ضل وغوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم يا أرحم الراحمين بارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبارك على المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. وقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأرأف أمتي بأمتي عمر بن الخطاب، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم أجمعين. وقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال:
فاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله. وقال صلى الله عليه وسلم: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم صل اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ارفع عنا شوم أعمالنا. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء. اللهم ارفع عنا شوم أعمالنا. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين في كل مكان. اللهم يا أرحم الراحمين، اللهم اهدنا واهد زعماءنا وحكامنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. عباد الله رحمكم الله، اتقوا الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.